دابلت تاريخ وصل أبز دم أبز عبا كلت عين السبات الزرب دخوم حيال نام مدربة لخوزة نلبى لما تقبره نلبى خزاروه تزلو معلتي زابير كزاروه ناي لو معلتي زفنو قال أبتنا أمورنا إيريا ديكونيسي أبلبنا 5 تعرف رجسني كم تقال أبلا خزبلو مثال عشرة نتينا بقالو زقلب سنت يركب سناي يركب أملا خز أمن دما سبوتوي لذا كلاتنا كم قطعنا نمن أنا خلاك متين هذلنا لكذابيا كم لمدي زخون سب نفتاوي وزبلو سب نتي ناتي زبلو سب نتي زقدسلو سب نتي مسوز عريه سب نتي أبوي زبلو سب بحرياتو انتهي فتو انتهي كفلت نبوري أهم رأي زخون سب نتفتاوي وزبلو سب انتهي فتو نفس وكف سب يفلتي نحن لما نتي أبونا نبلو موديلنا نبلو قويتنا نبلو ممهرنا نبلو انتهي فتو خنفلت بكدي እግዚአብሔር ዝጸልኦ ነገር ዝፍንፍኖ ነገር ደስ ዘይብሎ ነገር እንታይ ልሕልኩምኒ ምጉርምራም ምዕዝምዛም ምጉርምራም ማለት ንእግዚአብሔር ከዓልነት ኣብ ምልክት ሕቶ መታው ማለት እዚ ዓቢ ሓጢኣት ምጉርምራም ወይ ድማ ሰብ ዝግረሮም ሰብ እንታይ ዝኾን ኩሉ ግዜ ካብ በሪኽ ዝነበረ ናብ ታሕቲ ዝወርድ ኣብ ክንዲ ንቕድሚት ናብ ድሕሪት ዝኸይድ ሓደ እዋን ደቂ እስራኤል እናተጓዓዙ ከለዉ ኣብ መገዲ ስለ ዘግረምረሙ በቲ ዝመጻኹሞ ተመለሱ ኢሎም እዚ እግዚአብሔር ምጉርምራም ኣይፈቱን ማርቆስ 11:25 እንታይ ዝብል ዝኾነ ይኹን ነቲ ዝብሎ ከም ዝኾን ዝኣምን እምበር ብልቡ እንታይ ይገብር ማለት ብኻልእ ዛረባ እግዚአብሔር ነዚ ኣብ መስለብ ሂቡ ይፈልጥኒ እግዚአብሔር ዝፈትዎ ዓይነት ድማ እንታይ ትልኩምኒ ዕብራውያን 11:6 ብዘይ እምነት ንእግዚአብሔር ዘስምሮ ሰብ ዘስምሮ ማለት ዝሕጉሶ ንእግዚአብሔር ዝሕጉሶ ዓይነት ሰብ ንተቃሉ ዝኣምኖ ሰብ ንመንፈሱ ዝኣምኖ ሰብ ንኣሳርሑ ዝኣምኖ ሰብ ኣብ ቃሉ ደው ዝብል ሰብ ከም ካለ ድማ እግዚአብሔር ባዕሉ ኣብ መዝሙር ዳዊት 50:23 ዘይተጋገ እቲ መስዋዕቲ ምስጋና ዝስዋኣለይ ንሱ ንዓይታይ ገብረኒ ይኽብረኒ እቲ ዘመስግን ሰብ ልቢ እግዚአብሔር ዝድንክፍ ኣለና ነው ሓደ ዝትረድኦ ሰብ ቡኣቴ ከመስግነካ ከፊትካ ለደገ ጽድቅኻ ቡኣቴ حدش مسجانا بافي تنبر بواتي كمسجنكا كفيت كالي دقت صدقها بواتي شمكا خمسجن حدش مسجانا بافي تنبر مسجانا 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 نمن نعاها أملاخي نعاها يسوسي نعاها أملاخي
نعخا يسوسي نعخا داود انتاي دلو مسلكم اب 143 ودي كلتا مسلاني እግዚአብሔር ዓቢሞ ምስጋና እንታይ ይግቦይ እዚህ እነዚህ እግዚአብሔር እዚ ምስጋና ይግቦይ ስለዚህ ለማዓልቲ ድማ እግዚአብሔር በቃሉ ክዛረበና ሎሚ እንታይና ክንርኢ ኣብዚ ሓለፈ ኣብዚ አምላክ ዝካፈ ኩሉ ግዜ መጨረሻ ግዜ ተዝክሩ ኾንኩም እንታይ ዝብል ሪና ነርና أجوهم نحد حدكم تعبابلو نحد حدكم تعبابلو ስለዚ ሽዑ ምስራእና ዮ ምስቲ ሸዓኻ ናይ ምርጫ ናይ ሽማግለ ስለነበረት ገለ ክፋል ናይታ ሽዑ ዝዳለኽዋ ኣይምላኽዋን ሕጂ ንዓ ክምልአ ቶም ዘይነበርኩም ድማ ወይ ድማ ቶም ዘረሳዕኹሞ ክህሉ ትኽእሉ ቁሩብ እቲ ስእሊ ብዛዕባ እንታይ ይዛረብ ከም ነበርኩ ወይ እንታይ እቲ ዝዛረብና ንእሽተይ ብዛዕባ كتحزكمو بحريو تسلينا نفتح حدش كناتينا انتهي إلنا نيرنا تا مبكس يتقصنا نبرت أبرومي عسر حموشي شدشن شوعتن يعني را رومي عسر حموش معرف شدشن شوعتن يدهن شوعتن شو مثلا كرينا مو كريستوس نتي تسفى أبوتات كزنعهم انت حكى أملاح أقلقالي قزرت كم زخوني إبلا لهم لازم دما كمتي كريستوس نخبر أملاح تقبلكم نحدحتكم تعبابلو أبزي ما حبر زي كلتا عين السبات كم زلو شعو تزارين مايانا قليهم أيهوديهم قل زدحانيهم قليهم دم أحزانيهم زوم كلت يوم زيوم أفتي ما حبر انتهي جنيرهم حدا عادي شجنيرهم إلا نيم شجد ما توم أيهود توم أحزاب مسوم كعادي خلوا أبوهم سيد أبو هنا قرنتاي رخصات بخل نجاتهم سزخونو أو مرة أيضا حمل نخلت يوم جن زابي تاجرهم حدا أكل كم دون نخلت يوم سي متوي بماذا كم بيستوسهم هانو ريناينا لعلم لما أبتي ما حبر لما كلت عين السبات داخل نور خرينا قال يوم ببينوا الرأيات نورهم أفتح محبر كم نورو المارينا مالت قال سبتاي زبل اتحال مبلع نجزابر كم زخبرو خينو زعم السبالو قليل ما نو السجا مبلع تراي كم زلوا أفتح محبر المارينا يعني زوم كلت يوم قال نجزابر نخبر عم نحس زقولو زلوا نجزابر تتقبلهم نحنا حدا هفتح حدا كفرد كم زي يقولوا لما رينا يعني كم رما أقرأت زلوا كم تي أكلات حدا زخون رما نحنا رما كم مخانا رما جلسنا نيرنا حلف اللي زبزلوه كم دم مسلم انتهي أنا حاو حدا سبسنا حاو زي أقوله سلم انتهي زبكا قل أو تقصنا يعني حدا حاو انتهينا هنا حدا جزء أب حتى أنت وديه ملتقفي يقبر له حدا سمه بدك يخط أقوله تشجر زبل رينا نيرنا كمو كم لما نقول سب بمعري سلزين ريو كم زبل رينايا كم خا تي حدا سب كف حدا سب برأيك في اللي خلو كتقبله كم زي كأل رينا نيرنا مالتي حجي حادثة زي بزعبة زي إنا شعو رينا قبل لي حجي دما كأو إنا خنقصل تقسيمهم باش وخنصلينا انتهي له يسكر الصوص سلي اغزابير كبل سلي تقبلكم صوتكم تكونوا حالتكم ابا نصلي زنبركا زلخا
زعلم زنبر ياو قدوس أملاحنا نمسكنك لنا زابير أبو سلزا حدا شمعت ذات مسكن زابير أبو حجد ما نعخا دينا مزينا لنا زبطو على زابير أبو كتراخبنا زابير أبو منفس كتراخبنا كم تزعتنا يا وزيبون زابير أبو بحال منفس كنوت زدما زابير ردأنا كابك الكاز ترى عليك زابير أبو أبزقوا بأزي مفتاح يخون كابك الكاز ترى عليك زابير أبو أبزقوا بأزي متصنع يخون فوس يخون زابير أبو زابير أبو بزمعت زي أفضون بكارنا صحابين خانزقوا بأزي توازروا بالشم تفكروا وديس يسوس آمين حجي دما أبزي إفسون 4 كم 15 كم زبل تقصير أوله إفسون ربع معرف كم 15 نفولي نحكي الناس عمنا نبتدئ سخون كريستوس نعبه بزلو تسقى بدقف أتي من لقبيو النتا حازي النتا آسري بمتن أتي نخفلو أنت ما دولو قبر فولي ما أنت كنسي كاب كريستوس إيو معباي زركاب يدلو سلازي ازي نفسه كف من لقبيلو مالت زايدي مزامو كوبي أبجان تهلاتا نخلتي أنسي من لقبي أبجانو حسب كلتي تخينه تلاقي بنه تفاتنه تتحيزنه تدققي فنه كفر عليه هيكون لنا أبزي نحن لما نفسه كفسر انتهي له مسمن كم زلكم يحرق عم مزمور خون خل عم جروب وصوت خون خل سب نفسه كف نعوز خونه سب انتهي قبر له كل قب خل الله مالتي حواتي اتحازو لين بر امونغونا اماخنا قندي زخونه حوي دما قندي حفتي كله يخلي إذا قندي زلو حوي دما زحفتنا قل أنا تلاقي ما السون عنا أنت تقبلنا زي كمانا نسين عات كمانا تي بدق ما تيونا حرم عارتي معنا انتايو هاي الناس هاي إذا كم زلو مونغونا قل نسيت وحنا قلت تقبلنا نسيو السكمانا ودما نسايا تسكمنا تدخم نتي تبرتع تدخم اندا دقفه يخيزلو حد تاريخ أبزي كم يقول كان تدخم تعالي وزبل أبزي غرينا أبقدم ساميل تريناو معرف 3 حد تاريخ له كم عسرات شعتنا جميعكم التاريخ موجها صبوي أبزي تاريخ زي ترينا داود كم نفرط خلاتنا لك عند حري نيقول لي مس سعره صاول أنتي عند جبر خيرو أبسخلو يشكره زنبري أبسخلو يسالو زنبري حدا وان بكع كم على سبز عليه أبتم زين اليوم في الاستعمال خيط كله ناري أبكيش بعدي أو كيلو حقق كله ناري أبزي مسؤول دا أتوين دا وتيم زم في الاستعمال حدا وان في الاستعمال نوج خلو مسدليو نسو شدش ميسراويت كم نورو أو زنقر تاريخ مسحهم كخيدي لهم توم جنرال كوا بزح بو حقوقات أيكونون قلنا تمراحي مسوك خير يحسن يرو قلنا هايلو تحن تملسيلو فلذا أبزوان زي زم في الاستعمال تاجرهم نوجو خيرهم داود مستملسه جن أبسي قال بعدي كهل إنسان تايزني حواه أو توم عمل قامز بهال تاجرهم أتيهم نتعدي تاجرهم أكاسي لهم كلتا أنستم ماريهم بمولزو أو زلوا تاجرهم ماريهم نتعدي حموش جرهم أبي حزن كوين أو تاريخ تجنا أنت زبلنا توم هذا كساب نداود بدربة أمني جرام كساب كأطلو خبز دلوي يزرب داود جن بجزابير برتعي جزابير برتعي هبوزة بدحريو داود بجزابير حيتومش أنا سي ذكركم يخلي مسؤوله هو تخيله خامسيلو لك عن كركم كله نري أنت خده خلو أبترجع بسوري أم جدي أنت عارفيه حدا يقول تسوي كافتي يا تماريخو تأمي أول خيبو مسؤول قال كمحل خلو ناري أبي خمسة لما حبيرو بدحريو exactly نفتم عمل قوانين عند أول خلو نتي زمارخو حدا قاودي أمه إذا عمل قوانين يوم نتاخذ ما تعرفونس كمو عينت 4 ساعة كتمام نخلو يوم ماريخم يوم أوكي بمولو دوما حتى خيترفها أنت جرمو أمالي سمو مسامة سو حجي أبزوم داود نفتم أمراوين نتوم شدش متحيزو خيط كله توم كل التميتي دخيبا مع مجدي نتروبا أي تساقرون
توم 4 أيام كده توم 4 ميتي حج نخلو ماريخهم مخملوس خلو وجنا زم 4 ميتي أنت عميلهم قدام سامئيل سالاسا ميتينك أسران كلتا أيوة شعو كابتوم داويد زخول السبات اتوم من كفؤات أما خلومسي كفؤات زبلو نايبيلا السبات جنا مسانا سلزي كورسي توم كل تميتي يمزابزنا حتى عبا حبرة زابزنامش توم كل تميتي مسانا سلزي خلوسي بجك أنستون كان نقر أي قبؤ من يلو بحد لنا حبرة يوم حوات يوم جن كخلو انداد اللي خلو أكعبين دخيمه أي قبؤ من يو تراي أنستون تراي يملو سلوم كل خلو دي داود هابزي جن رايو تيكم لبيز ولا يسب كما يرون زي نجار هانتك دون رايو داود جنا أحواتي إجزابير حالنا نتي مسعيناز نبرة زماتي شفرا دما أب إدنا هيبنا يومو بتنسو ذهب الناس كم زي هتقولوا بس نجار جد ملك سمعكم كم قدي أتوم نبوج زورو قدي أتوم أو أحوز سنحو خا كم يومو معرة يسقبو يترف نعمسي بتوب أبجزة زي ما تقول نفسنا ساعات كم زمان على يتاريخ زارع زفت عم زي دما أبسرائيل أنت تجيرو أو تريهم مكونة دما كبتها مع تدا نيو كسب لهم يجزي أبسرائيل حجن سرعة كوينوسي حجن سرعة بك لهم كم يجيرو بالانس كم تقولوا كم يجيرو نتدخم كم يجيرو حدا كم تقولوا ስለዚህ እዚህ ሓድነት እንታይ ዘምጽእ እንትልኩምኒ መንፈሳዊ ምንኣሕ ዘምጽእ ኩሉ በሓደ ኣፍ ክመዝግን ከሎ ኩሉ በሓደ ክሰርሕ ከሎ እዚ ተሓድነት ካልእ ሓደ ነገር ከተሕዘኩም ደለ ዘለኹ ኣብ ማእኸልና ዝበርትዕ ይበርትዕ ዝሓይለ ሓይሊ ሰብ ዝኸፍለ ዋጋ ይኽፈል ይጸሊ ይድላይ ይግበር በይኑ ከድማ ኣይከይድ هذا أبنت كوكمي أما مسافة عشرة حمش معرف كلها تنفضت هاي من الله سامسون حكمش سيمسون كم مسخي سبالو طبعا حير سبي ناي سامسون شجر انتهي تلكم نقل مسحواته انتهي نورم حبرة نورم مرة نورم تتاريخ تاريخهم أبتيت حد إنه عردي مجمع تاي لو مقلبوا على نحنا زبرايو لسه مخناس أدفلت عندي خايلهم سيمسون نووك خطة حاسة كله سبسينو 300 يوخارو يسجلوا سب سعواني برا 300 يوخارو سجلوا 300 يوخارو سجلوا 3000 يحواتو كنا يحواتو سيدهم سامسون حي مستحيلون السن أبعدن أتيو من كحزوخه أفتعد كمان أتيو يحواتي وماتيو سيطان حواتي بطعم الرقم سيطان أبزي محبر كاتو خلي فكودوني بايقر من كاتو خلي سيطان أبقلت إذن نهوا منيو أقايوا تمام حكمش سيطان أفتي جنات كأتو أكيد نيرو سيطان بمنفس ولما بسرت مسيون تزمت عن يرون نهيوان أنت عم بلد يرو أيمتى نقرأت حكينا زين تاي تواي سبايرة ريودي فلتيلا immediately نا بعد دام تايم قرأت تمام كن تاي عدين حكي تمام سيأوي عديني بوي قرأت سلازي تاخذ من الليل سيطان أبقعته زي كل نجر بمن يرأت وسقل بسبب أبزوان زمغان بتخسيان دخيماتو زلا انتهي تلكمني سيطان أبنا عارف تزلو تراي نحنا بوتا سنهو زلنا تراي لازم نحنا الزينة كنت انك
يجبأنا أنت يبلع عدنا خزار بخلو نسنيت أيتوس على مخنيت نسنيت سي أيتوس على مخنيت لسكلتنا تستعنينا تتحيزنا عادوا عن تقبلوا مثلك لو ما عاد مثلنا نورينا we have to cooperate to order to be successful أنت خنعوسي كنت حبابنا حاله فنكون علنا أبز حلف حاونا مكيلسي بزعبة مزمور داويت 133 حكي نوح واسي حبيرهم كنبرو كندي سنين تعم سلسي زياس كل جزء سبسي اللي ما حكمش كل جزء كن حزات صبغيو نايزا معرف زي تاريخ الشيخ زعل بايتا هذا مزمور داويت 233 زيهم دك حدا أبويهم قل فح لم تبتني منهم تاريخ أو كترخبوا تخليهم أب زفتة 4 شعتين زيهم فح لم زلوا نناتهم علامات نناتهم بانديرات نناتهم لبس نناتهم متكد نورهم سواتهم فح لم كله قل تأكيبهم إزاي مزمور مديابات سوا كابزلوا متيوم علامهم بانديرهم نفس وقفهم أو تتاريخهم نناتهم أرمالو نامنت زنفتاليم تاي أرمو إراب يهودا لما نعم بس نناتهم أرمان نناتهم سلازي زبومولو فح نببين علمان كلهم أبزيا وتاجن زياجن كابزلوا تأكيهم ناش الدورو لإجزابير يوم كمسجنو هولندي حبرت مالت انتهى مالتي حبرت مالت بجريح عنقا كونين يا خينو أخيبا ودما أبحد نفسي أبحد علامة أبحد مترناف مالتي فليبي كلتي عسران حدا فليبي كلتة سان حدن كلاتهم نناي رأسهم يوم زدليو نناي يسوع كريستوس أيكونون كلاتهم نعمل ناي رأسهم حبرت جن تايو نزلا كاب نفسها حنتي نفسي مسحوها مخان أخيرا نقول السوي تي حبرت لازم نحن أبزي تأكلنا زلنا صلي حدا عنقه نزارب يكونا ويبعلنا نتأكد بنا لا بتأكدنا زحف رزيا وانا لهم مسرات له ما نسوا سلازي زحف رزيا وانا له وانا هذا معلم متى قبراي كتر نفاي نحن هنا بحبرتنا أتنبر نحن يكونا نتحبرت نمسرتو مالتي إفسون ربع معرف فودي سلسته نتحبرت بمنفس مع السلام غيركم كتحلو تقادلوا أبزي أتترجم ناي مصحف ناي ذا قصدي أنت لا تلا نتي بحب بمنفس قدوس زرخكم حبرت يا زرا بمنفس قدوس زرخكم حبرسي بما أستر سلام أميركم زبل أو وسيخلا كتحلو تقادلوا متشم زعوا قد لي زرب كلاتنا مور أفضل لنا فلان إحنا سلعة قد لي انتايو
ኣይጠፋእናኒ ነቲ ሕብረት ብመንፈስ ቅዱስ ብማእሰር ሰላም ምጥማድ የድልዩ ንሓደ ንኽመፅእ ከዓ እንታይ የድልዩ ምግዳል የድልዩ ኣብዚ ማእሰር ሰላም ይድሎ ሓደ ካብ ድማ ምግዳል ስለዚ እዛ ገድሊ ትብል ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ብፍላይ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ብዙሕ ግዜ ተደጋጊማ ልዕሊ 16 ልዕሊ 20 እውን ተደጋጊማ ሓደ ከምኡ በታ ፀባብ መገዲ ንምእታው ተጋደሉ ብትካ ዘበለ ተጋደሉ ፅውዕኹም ንምሕራይን ክትፅንዑ ብዘይ ነውሪ መንቀብን ብሰላም ክትነብሩ ተጋደሉ ሰናይ እምነት ተጋዲለ እንደገና ንመሽም እንታይ ኢልዎ ነጢሞቴዎስ ምግዳልካ ዘይተረፈካሲ ፅቡቕ ገድሊ እምነት ምናልባት እዛ ቃል እዚኣ ክንሪኣ ከለና ቀላል ትመስል ትኸውን ገድሊ ግን ሰብ ክጋደል ተኮይኑ ገለ ነገር ዝድርብዮ ነገር ኣሎ ገለ ነድሕሪት ባክ ገይርዎ ዝኸይድ ነገር ኣሎ ሕሉፍ ሓሊፎም ክዕልና ከሎ እቲ ታሪክ ሕዋትና ኣብ መገዲ ኣዴታቶም ክረኽቦም ከለዋ ክሳብ እንታይ ዝብሉ ነይሮም ኣይንፈልጠኪና ይብሎም ነይሮም ንምንታይ ነቲ ሒዞሞ ዘሎ ዕላማ ክሳብ ከምዚ እዩ ንሕብረት እንታይ የድልዮ ገድሊ ስኢሉ ይኩነን እቲ ሕብረት ዝበሃል ከምዚ ስለተኣከብና ማለት ኣይኮነን ነቲ ሕብረት ግን ኣይዝና ኣሎ በዓሉ ብማእሰር ሰላም ጠሚርኩም ክትሕልዎ ገድሊ የድልዮ እዩ እዚ ሕብረት ናህና ኣይኮነን በዓሉ እግዚአብሔር ዝተኸላ ሕብረት ዝኾነት ናይ ነፍሲ ወከፍና ምሕላው ከ ናይ መን እዩ ናትና ግደ እዩ ኦኬ ኣብ ሕብረት ዝፍጠር ነገር ንማሃር ኢና ኣብ ነፍሲ ወከፍና ፅቡቕ ዝኾነ ውህበት ሂብና ኣሎ ካባና ዘይኮነ ነገር ወላ ሓንቲ የለን 21 ውህበት ከም ዘሎ እቲ ታሪክ ዛረብ ኣብ ወቅቲ ዛረብኒ ሕጂ ኣብቲ ውህበት ክሪና ሓደ ክርስቲያን መጀመርያ ክርስቲያን ምዃኑ ዝፍለጥ ወይ ድማ ዝልለ ኣብ ምንታይ ኣብ ሕብረት ኩሉ ከሎ እዩ ሓቀ ሓደ ኣነ ክርስቲያን ኢሉ ኣብ ገዛ በይኑ ሕብረት ደይብሉ ሰብ ኣነ ኣማኒ ወይ ድማ ክርስቲያን እንድሕር ኢሉ ክርስቲያን ምዃኑ ወይ ክርስቲያን እዩ ዘብሎ ነገር ምክንያቱ ኩሉ ግዜ ተሪኢኹም እግዚኣብሔር ብዛዕባ ሓደ ሰብ ተዛሪቡ ይፈልጥኒ ኩሉ ግዜ ንስኻትኩም ማሕደር መንፈስ ዘለኩም ንመን ዝብል ሓደ ዝብል ወላ ንብዙሓት ስለዚ ሕጂ ሓደ ካብቲ መለለይ ናይ ሕብረት እንታይ እዩ ብሓደ ክርስቲያን እንታይ እዩ ኣብ ሕብረት ምስ ዝህሉ እዩ ዕብራውያን 10:25 እቲ ኣብቲ ሕብረት ዝፍፀም ነገር ክንሪና ዕብራውያን 10 ምዕራፍ ወዲ 15 ዕብራውያን 10 ምዕራፍ ወዲ 15 እዚ ከዓ እታ መዓልቲ እቲኣ ተቐርብ ከም ዘላ ኣፀቢኩም ትርእዩ ኣለኹም ሞ ንሓደ ሕድና ንማዓድ እምበር ገሊኣቶም ልማድ ከም ዝገብሮ ኣኼባና ኣይንሕደግ ስለዚ ከዓ ፍልጠት ሓቂ ምስ ረኸብና ፈቲና ሓጢኣት እንተገበርና ዝስክዕ ምፅባይ ፍርድን ነቶም ተፃረርቲ ተብልዕ ቀንኢ ሓውን ክኸውን እዩ እምበር ደጊም ስለ ሓጢኣት ዝስዋእ መስዋእቲ የለን ስለዚ ነታ መዓልቲ እቲኣ ተቐርብ ከም ዘላ ታማዓልቲ እቲኣ ተቐርብ ከም ዘላሲ ኣፀቢኩም ተግበሩ ትርእዩ ኣለኹም ኢሉ ታማዓልቲ ተቐርብ እያ ዘላ ንሪኦ ኣለና ሓቂ ብቲ ግዜ ከመይ ኣሎ ይቕድመና ከም ዘሎ ታማዓልቲ ኣዝያ ተቐርብ ከም ዘላሲ ኩላትና ንዕዘቦ ዘለና እዩ
تزقهاللو جزيسي عند عربي يمتصهم زلوا أبزي وان زين انتهي زلين الناس بزلوا نحد حدنا لا نمعد أبزا مود أتاك زي أبزي جزي نزخذ لا زلوا جزي نحد حدنا نمعد من أخيبانا كم توم حد قلت هيك بل هاي نحتاج كلا يدما أنا سي حدا سبسي أنا سي يفكري ويدما فكري زبل سبتخينو تفورو يفكري أيفكرن أبي يزفلت أما آخر الحبرات يزفلت بسبز مسكرلو وعم راح لما تاجرلو مات أبز وش تحبرتي تفوري يهور يزفل مر أبغى زاخين أنا يفكري نسبة كسبسي سناي نجر تمقبت أوشتي حبرت متحبات مدرجاف تنحلنا أبز نجبر نجر أما يكون زكبر زي أبزي ما آخر زي حبرتي زي مالتي كل فريد رزلو خنتايو إجزابير سي سوري كمينا زي عم حلافي كسر السب عن ولا ميكيلة أغلى راح دول أغلى ميكيلة ما براتن هون تعسيب بمراود عندي سيلي كم أبزلو لح حدا أوان حدا كلتن تراخيمهم ميكيلة نعمت زي حدا زبلو زلخو زي أب حدا جروب زلو سبي حدا أبزا جروب حدا لو أبزا كلتر لو ماشي سلازي حدا وان زوم حدا كلتن تراخيمهم منهم كم السعر قتيوهم ناقويا وددر حدا قعزو من جمرة أما قد ستعنكفه رخمش شيلو ترفه توم كلته كم تحدى كوا تتعنقفوا ننحدم نتراقفوا شدهم أبصيحهم ما بين أم معرف حجي تبالي تحزن لهم تفقبر حدا بينو انتهي يخبد لي زي كلت يوم زوم بجل زي مستراقفوا أما قد يزي سبزي تعاقفوا بس تعاقفك انتهي زلعلوس سلازين برد رخمش يلو ترفه توم كلته كم تحدى كوا تتعنقفوا ننحدم نتراقفوا شدهم أبصيحهم حبرت إينا الناس مدة أتاجزي تا فاينل جزي تقرب نزلا فريدنا أن نتراقفنا أمونغنا سب أن ندخل من نار علينا كذا النمبر أنا بيني خلي الكعب أيكون أنا مالتي كذا متجم نجزابير كلتنا بزحنا حتمش نتنا صورت نتنا حتات ملي جزابير زحاتنا جن سيمبل سلست حتات الله ميكياس شدوش شمونتي ميكياس أتسب نسو سناي زبلة أفلتك إجزابيه كنعنا كتقبر من حالتك أخذ فوتو أملاكهم تحت النخت مالس أنت زي كوينوسي كاباها زدقن تاي والحديث حجة عبدين السولة بزعبا سلسة نقر يزاربان كنعنا كتقبر محراك تفوتو من إجزابيه دما تحت النخت مالس تنكلته لو معتها بينا تاسال سيتكن داب تحتنا مس إجزابير ملاسكن أبكالك زي هنا نزي باكراوند قدم كريات خينا زي زصحفو زي ملكياز بحال كابتم نأشو نبيات حدي أب جزي نبي إسياس زنبرة نبي أبزي مرشيتات بحال عادي يتولدو لك كابر سالم أسات 30 كيلومتر يترح يبلو تمر أمرتي زي نبي زجن تم ما يقدر نور نبيات مع عبيت نبيات مس منجسي ديل نيرومي زي نبي زجن مس منجسي ديل أنورون جنا تراتي من أختي كم زحلة في أبزي يعني تم أول نورو فتحيها وجبروهم زلوا بزح ولا هون بزعبة قلت أنا متحين سوس كم زاربون أبزي مع أبزي نري سلزي بزعبة 3 سنة قال أبزات زاري يقولوا تعدامتي أنت لنا كن عنا
كتقبر زاكن عنا تبل قال بار نافتي معرف كملسنا زاكن عنا تبل انتي كم تسمع نبي خوزكمين نب حدش كدان زازي او بنصر ترجمانا يوحنس شوعته 11 14 وانجيل يوحنس شوع معرف اسران حدن اسران 4 يسوس كا ملسلهم حاله غبري غبركو نخولاتكم دما استنكركم من تزي موسى غزرت سرعالكم زي دما كبابوتات ينبر كان موسى يكونن نسب بسنبت تغزرو عليهم تحق موسى من انت كيف رسي سب بسنبت غزر كاكونس انا نسب كلنتو بسنبت انتحو خوز دا سلامنتاي تخوري لي عليهم قنور فرد فردنبر لعلي ريهم اي تفردو باكراوند يسوع فجي متي كرداكم كزاربي تعال اولا كملسينا ابز معرف زي ندحريخمو احواتو يسوع كريستوس مدحينا انتي لمو السخاسي املحسي ايحباني سلاس السخاس نفسها كتجلس نحد لي خاسي كابس زتعمسي اوبرشنتي إلن صبوا أجت عملية تفتر كله أفتي وانت أفتي ساعتي حدا بعل يبعل يرو بعل انتي بعل داس كبتوش داهم كلت بس سبعة له حكمش حدا بعل داس بعد كترة حدا بيتو قسطامات هجي أبزوان زيا بعل داس سلز بعل نبرة سلز السخاسي نفسها كتجلس انت أكبر كيد بقوله كيد كان منتك أفلتهم سلازي يسكرو صازما حديثاتهم زلوا أبيهم أب سمارهم زلوا حجنابي كيد ماتي ناب يهودا أب يهودا خا أو خمنهم زلوا توم راح تأيهودهم زلوا أو تالي مليس له أنا جزء أخلن نعهم جزء كل جزء نعهم جزء لما تايس نع علم تتصارني أنا حكس للزارب صاركم كم صخمة حكس للزاربو نعهم كل جزء فمي أنا جزء آخرين كله خلونا ذي كومو إلوهم لأمبر بدحريكم كم زخرينا أفتاريخ مري نمتاي الزبع عزي ودي عساتها تعمل نلعلي زخون السر أبزبع عزي كل سر أو أبزبع عزي مثل كم حكس لزقطرلو بدناتهم معرف وبدناتهم حكي نقدر نخيل نيرو مالتي نبتي باقنا مثل ملسجن أبتي معرف حموشته يوحنس كمو أبعل بتقسم مثلني أو أبتي بيت أمنت بيت السيدة زبهل حالي ساسان شو متى عمز قبل الدنيس لنبرة نعس لزحويو نتي نتا مع السما دما سعر كايا سير كاس نزلو نورو قتلو يدليوم يرو إذا حسب زي أب حنقولو مالو سلازي هو قتلو يدنادنو خم نورو يو أفت معنا في زارة أنت يا مخصوص زلو سنبسي سد يحويها تا موسى زحوم حقي أب زاقم شوال معرفسي تا أبسينا زحوم حقي انتهي مع السنبك قدسا زبل نعس تحس كايا يوم زلو زلو سو هتاي لهم أبزا مليس لهم من تمسي لكم سي جزرت نو سوري من تمسي جزرت سرع لكم زي دما كوابوتات ينبر كمسي أيقونن نسب بسنبت تجزرو علىهم تحكي مسي دا من تخيف الرسي سب بسنبت جزر كاكونس أنا نسب كل انتنو بسنبت حوخوسي سنتات خوري ليانا حجي أبزي تتعرف من تخير دانا أبزت ساعات عسى شموت له سنتاي معات سنبت قدس سايلو مسي هيبوم كومرما أبزت ساعات عسر سلسة خلتها حدا سب كله كله أبشام ما معات تاجبر له أوكي كجزر له
ስለዚህ زمس حجي زي سب زي مستورد يسب أقطع تشميت معتي سنبت تعلت خليها سنبت وعلا حجنا نيهم قبل نتي موسيا زحوا أبسينا نتا معت سنبت قدسة اليوم زخبروا ويس نتي جزرت كلام أمركو خلوا ثم أبوتها من شيء زبها نيرو أو خوينا يتصحوا يمرو تحقتات ثم أبوتات نيتهم إسرائيلوين أو خوينهم حقتات الزي كم متصف فريقهم عاديهم أو بزوحات يتصحوا نيرو أو أنت يا مسيحهم أمبار جزرت عبيس لزخوني كتحس ولا نحنت درس لزي كال إبن نتسبت بحسي السو عبي بزبل بدلتها بزيهم لذي الزخاء يسوس أتصدق يفوتي معناته أو تاريخهم أم لك فرق معاتي يخيلو أو كمهر جميل هكذا كمهر بتجمر أو أفصح تاريخهم قال يوم أزرع خمي جرو كده ما عارف نزخول الحقتاتي يفوت أنيرو يلوم مش قال يوم إزي حيوايو تصبو يمهر الله يبليرهم قال يوم كا نو إزيس تصبو يكون يبليرهم جنا لنا أو حدا سب عفو مليء دفيرو كزارب وسب جن سلام تاين نتوم أيهود يفرحوا سلز نور حجي بعد زي بكتاب زولهم زلوا صحتكم سنة نتحق درسي أفريسكم ما لهم أنا دعمو سب مولن تنو تحوخوسي نمتى تخوري لي كونع فردي فردو كانتا أوبتين يا طوال كانتا أوبتين مالت أوبتين عين بمسرة قط بقط رئي قط رئي خاسي أي تفرد انت راقبر كنا أنا فردو زيادة عال نفسه كفنا ولما بزحتنا موقنا لك مسناتنا حسابات خكيدنا نتحكي أو وشتنا ندفرتنا آخرنا رجيتنا زخنا سوات هلو الخير ولما ماجوريتي زبلو نجر نتحكي انتهى مخانون لا تردعنا كم زي كل سب خبرس سلمنتهي سفلي سلمنتهي سلا زوسنا سب عديتو صوري اوكي الناس أما عتاويوتكم سي هجي أفتا نمكياس نخيدلي إذا بيه سلسة نقردل تعداميتي أن فردي نفرادي ترايا كون زمركات نفسه كفنا أما عتاويوتنا نفردي أقات أمتات أقات أمنا نقدني أب حدرنا بنبرنا أبصرحنا أبقعزنا سلازي أبزيك أقات أمنا خلصي توش تتحللنا زلو لنا نسمع ويس قط رئي كانتا أوبتي زي بيتما معالتاوي قنع كنفرد إيو ذلينا يس كريستوس مس كل يسا نبرن حكي مش كل سب حدا يكون مستيز قافت يبقاس حكي إن عنا فردون بل على أي تفردو إلو أفهم ملوس كله ياري لذي تعدامي زياك عنا مقبار عمالتي تخليت لما محرد كتفتو زبل قال أبزيان إذا محرد بالقال بينا ترينا أبولي كدان كل تيميتن تسعان شدشن جزء ترقي مالا أب حدش كدان كا 4 جزء ترقي مالا يس كريستوس أتبكرو أتبيعو أرجيتو دقاقي متزاربو قال انتهيتلنا محرد كنقبر كاب صلوات جميرو انت تاريخ الجمر مش حكي انتهينا خنصلي لو مسحاتو أبونا أب سمايت نبر سمكا يقدس ساعات مصع أم مدرخون نعلم زالنا نتوم كم زحدقنا لهم نتوم زبدلنا كم زحدقنا لهم حدقنا نزيع على زي حد بسفحوا قلب على إغزابير أبزياء قليت والو لوكاس 10 منفت 3-4 10-3-4
نرسخهم مجمريا تكبروا تتنقوا مجمريا نرسخهم تتنقوا مالت كان بخونت دفئيو تنكفيو خمزيلاتني خمزيليا كبزخ انت زخون نيرو كان مبال مجمريا انتاي سبرؤسو كتنقالو بدحريو حوخا انت بدلك جنحيو حوخا خبدل كلسي جنحيو عبزي زبنزي سبسي ونحن ناس نقانا حالنا نقانا حالنا خريو كتخري لها خيريو اي متسنيو باقر تقفيو كعصونيو كبلنيو ابزيا زي حوها انت بدلك با جنحيو انت تتعسخ حدا قول له متى ما تبحاضر حدا قول له كوا دكي بكا همي موبلك تاتقرنا قال سينا لامبر حدا قول له سي بكا بفتو هاي كذكروا كواز يلن بكا همزي حدا كيحي بشبال بكا اما عالتي شو عالتي صح انت بدلك تتعيسي انت بل ابز حجر حزم كان ديكي زي بالو اب حد معالتي شو عالتي صح سبس اب حدا معالتي شو عالتي صح يبدل وشو عالتي صح سبسي اوكي تبلو شو عالتي صح انت بدلك تتعيسي هذا بلي صح تقبل اوكي اوكي جزيئة أخبات ماتيوس شدوشة 14-15 نسب بدلهم انت حد كالهم نعقاتكم دما نسمى يبهم حد يقولكم نسب بدلهم انت زي حادق نالهم قنا نعقاتكم كي حواتي هجي أبزي أكسمني دلو دود لستا جزينا أنا تايس فرع أنا زيك على زي فدالو خلوه مجمرة بقافي خوش خلو كمي نباخو مبصحو بلوجيك نمن بتصح زني زارق ولا أسهم زني هكا immediately زرع زي نعم مجمرة مات نعهم غمزي بفولي قال كي مسلك مالت تمجمر أنا نزا نفسي كنصحيد لي تابلو محارب موني كون عشاء كون أنا نزا نفسي كنصحيد لي أزيا 4 نتبي كوفا بيدو الله اندحر حدكم حد بالكم انت زي هنا جنس كم عمرات يبلو مالت اوبشنز يبلو اي حد قالكمني غيانا تعرنا مكامنا ممصانا مخالنا ترجم أي كلوني نخل سد تقيم كاسي نفسها as a final الحرب تدفعهم كاس انتهي تربح كلنا خبايش منكم شيء نقول لنا حاجة وكاميرا نتكل كلها في نخيل نفط سبنا حجز مش حاجة زخول له غيرنا جنسي أبزي أوشتي أنا مش حدا حويكين حيزن حزقوا على الله خينسي تاي ترجع ስለዚህ ዝኽዓ ኣዝዩ ስሬስ ነገር ብዛዕባ ኩላትና ንዘምሮ ንሰብኮ ንብሎ ኢና እኳ መዓልታዊ እግዚኣብሔር መሓሪ ምዃኑ ሲ ሰብ ከይዘከርናያ ንውዕል ኢና በዓል ዓብዪ ምሕረት ካባና ግን ሲምፕል ነገር ዝሓተና ዘሎ እንድሕር ክንዋረድ ክኢልና ኣይክንወፃ ኢና ማለት እዩ እንድሕር እግዚኣብሔር እሞ ሓጢኣትኩም ኢሉ ክንግፅል እንተጀሚሩ سكو حنسا نحورو تجيمي أكريني بكا دمشي سوي حاجات ناس دمشي سوي غير لنا نحنا خاصين حدا وانسي حيتهم سيرو بطرس مو حويسي نحر تبديلني وجينا قاني أي كيف بدلو خلو قان تبديلني سي كندق زي مو وشو عتلو أخلو
يلوس كمان تاجروا كندي حياة زمان صار زبرسي يا شو عدت له أكل يلوس حتى خليه هني كوحلة في مكان يلوس 7 0 شو عد زي ما نت 4 من 9 جزء سبسي أنا حد وانا حد دقر كعندكم سي أو حد شمقلنا تليفون سي يعاركم في التنية حدي انتي لعتني تحفتسي صراحة سو أي فرد كانت حجي مجمرة ما عسكوين لها سالسة جزي كون أما حجي كبزينا دلارينا تعالينا حجي خاخو منينا حجي سالسة جزي خا يخفتن الله كندي 3 جزي شو عاد روح 7 جزي يزود عكيمش سلازي نحنا حنسب عليك مستقبل تخلت انتي كسكر زي يقول لي ارستي لو ما عادتي تعارك حريت بالكاس شعو اقطم 5 كاس نتحال نزلوا مع زي نهر تذكر على حنقه زي انت حق بدل عملتي كبير زغونو بتعمي زي هذا كبير اب حدا بوتا حدا عندكم مسكرنا زغوتكم حدا بوتا زي قد سايو مهام كلاتنا اجايشنا انا فادنا انا عباي ماكينه حزينه عباي فان حزينه تصعنوا تبعيلي صيني مخينه سباتي كونفرنس عبينير مزامران تاكيوم هجي كفتم صيني نورك حانتي خاتم مزامران انا كم عالتي تواريخ يفل بقى تي منفسه توقتها زمارتي اما وصيا بقى تاهول كمان نطر تزلل نقول سب باريخاتنا فاينل ترني فيها ماكينه خير هذا مستام حتى استعلني انا قدام ابزي كونيه انا زو سبا زو غيناسي سلم انت انا نخصصي بك سامي بركان لا تحت تاسي هو وفيتني ركيتي حلفي تماري سي دويا لاس كندي وخمي اختبر الناس او خلا انا بدياتي جينا قابل كمال ما كل تدغينا حتى مدرخ ورينا حجي تاخذ بالليل يزعلكم الحوات حجسي بزح اكتيفيتي كنقبل نخلنا كنسبخ نخل كنزمر نخل እግዚአብሔር ግን አሽሓት መልእኽቲ ኣለዎ አይነ ዓሽው ብዙሕ ሰብ ኣነ ክሪኦ ከሎ ዝዕሽዎ ነገር እንታይ ካብ ንሰብሲ ከምዚ ንእግዚአብሔር ክሕጉሶ ቃለስ ከምዚ ኣብ ዕፁ ገዛ ኮይኑሲ እግዚአብሔር ዝበሎሲ ከምዚ በቃ እሱ ጣይ ሓውሲ ይፍተወለይ ሮንግ ዌይ እዚ ኣነ ካበይ ከምፅኹም ኣነ ይርዳእኒ እግዚአብሔር ሲ ተነን ቀንዲ ተልእኮ ኣብ ዘመርት እንታይ ነንሕድና كن فاقر ننحدنا إذا أمبر مسؤومو مسكدناي أبزي كين شكع مسكدنا مس دايبنا تودع شوعين عم تمرح تزلو منو معتي نعوز نبرنوين أبزي نابرانا يزقوش نابرا مس حوخا مس بالحفتخا كمي تحيدا لها إذا أمبر سبسي أنا مساهم تخاريس مس عم دخي تراي مزور تزور لعفسي بوهم تردو سب بزح سوالو زي أبغى سب بزح كفر زلقة كم كاس لك أنا كل حاجة أبغى خيني أنا الله سمع له يبقى له بعبي خا واشتي خا مفسكو سالن صوت تحت لنا حد تحب لي تكرس الناس بتعرف الحزن أبغى مسح أبغى بايب زمنا كوسع تحدكم لهم حد لكم تزيقون خير تودعكوا إذا بس على أملاح شمزي وحق يوم متأكيوم يوم يوم حجي زبهر وي بخوم زوار دو بديكوا سلازي أنا تفرحت يسقعت أنت جيزينا بخونتو لي غير نفسه كفنا كما يجيبكم سب ما تكمزني يمسلي لا أنا كعرب مالتنا خوينا نحاونا نحفنا أنا كيكا كخل ولا كتردان خزار بخل سلازي كم زاد بقى حيو ما كان شيء كان مؤتمري كم زاد زينا شاو حيز ناسي كوفنا كيم كبير حمامي أو علم الزخابر حمام تاي حمام لبي مش حكي لبخن هدوي لا دوازم زلبنا تحونا لونت أبزي شكر زي سي كل شعب نتصنع ويدما كله ولو أتين كذا جزء خلال حجي كلاتنا مزمور الله كن زمرنا كلاتنا تحيزنا هذا مزمور دارنا لنا سوي يردأنا مچم ذا جزء زيا يترف بين خاص
أحواتنا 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 بكريستوس أحواتنا علينا علينا علينا
حدائنا أحواتنا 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 أحواتنا